عسلامة عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد. اليوم بدينا فطرت البنات ومن بعد عندي شوية تبش تاع شتي والكل. قلت لهم البنات هيا باش تخملوا انتم معايا بيتكم، انا هاو كانت لهي بالتبش وانتم هاكم تنظموا الجوام تاعكم. انا الحق متاع ربي ديما نشاركهم بناتي معايا في كل شيء باش يتعلموا. هوني قاعدة ننظم هكايا في القجره نتاعهم، كل واحدة القجره نتاعها باش نحط لهم هكايا، نحي لهم نتاع شتي ونحط لهم المايوات نتاعهم ونشوف شنو اللي يجي قدهم واللي ما يجيش قدهم، كيما اي مراة تونسية لحوسه الصيف. وهوني قاعدة نوري فيكم كيفاش قاعدة ننظم. وهوني بنوتي الكبيرة نعلمها ديما انها تعمل الفرشة نتاعها. قالت لي ماما صورني وشوف تتاويتي كيفاش انا، شوفوني تتاويتي كيفاش انا نخمل في بيتي، ولي انا princesse ولي انا صبية. بالحق معناتها احساس محلاه برشا كي يبدا هكا صغيرك وكل يعاون فيك وماشي معاك في الخط، راهو مش اي صغير هكيكا. هوني عملت لهم فطورهم موصلي، فطور موصلي. وهوني من بعد هكا في الليل قلنا خلينا نمشيو نتعشاو لبرا. بالحق ننصحكم باش نمشيو هوني البلاصة في اريانا، البيتزارية اسمها سرحان، déjà جماعة اريانا الكل تعرفوا. بالحق عنده بيتزا بنينة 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 مش normal. ديما انا وين نجي هكا لاريانا ولا حاجة نحب نمشي، نحب ناكل عنده، معناتها ماكلته بنينة، بيتزا نتاعو بنينة، المقلوب، ال baguette farcie، بالحق بنينة بنينة على الاخر. هوني خدينا بيتزا turque، ال fromage يتجبد ومشخشخة باللحم المفروم وال escalope وال jambon والشاورما وبرشا فروماج، بالحق بنينة بنينة وقوية. وهوني خذاو الصغار، خذاو بيتزا اسكالوب، بالحق زيادة هذه خاطر سخونة على الاخر، اما كمية الفروماج مشخشخة مش normal. وهوني يوم غدوة مشيت لل marché، شريت شوية ولد بحر، وهوني عرضتني ال chevrettes. وانا راجلي من عشاق ال chevrettes، انا ما نحبوش برشا الحق نتاع ربي. هوني باش نوريكم كيفاش تنظفوا ال chevrettes. العباد اللي كيفي انا اول مرة الحق نتاع ربي ما نعرفش ننظفها، حميتي ربي فضلها هي اللي وراتني كيفاش ننظفوا. déjà ساهل على الاخر، راهو ساهل ساهل. انا كنت مانيش من عشاق وما ناكلوش وما نطيبوش، donc automatiquement ما نظفوش. donc هوني حماتي ربي فضلها قبل علمتني كيفاش ننظفو، ومن وقتها بالحق معناتها كي يبدا هكا راجلي شاهي وكل نشريه وننظفو. و déjà حكاية فارغة، معناتها ريتو رطل ولا كيلو راهو ما يطيحش برشا، معناتها هكا شوية بالكل. نظفت الكعبة الاولى وزدت باش نوريكم الكعبة الثانية. راهو بالحق معناتها ما تقولوش كنت نحي déjà حتى بيتك يتنحى، معناتها و déjà chevrettes ك الصغير هاكا بالسكينة ولا بيدكم تنظفوه، نحيلو هذيك الفوق. وكان عندكم cure-dent ولا cure-dent تحلوا الظهر نتاعو وتنحيوه délicatement. شفتوا كاو هذاك هو، معناتها ما فيهوش حاجة كبيرة، معناتها اصلا هو ما فيهوش روح، في ساعة ما يطيب وفي ساعة ما ينضاف، juste نتوما تشوفوها حاجة كبيرة ما هي راهو معناتها عرفتو كدي برشا ومن بعد تولي هاكا déjà شوية. هوني حبيت نعمل مقرونة سباكيتي بال chevrettes. بعد ما نظفته وغسلته خليته على جنب. هوني خذيت الطنجرة متاعي، حطيت فيها الزيت، عملت زيت نباتي والزيتونة، وحطيت راس بصل صغير قعد يذبل بالكدا، وحطيت له هوني انا هوني راني حطيت زوز مغارف وزدت كملت، معناتها كملت مغرفة اخرى. هوني فواحد بالملح، حطيت هكا ملح وفلفل اكحل، فلفل احمر، كركم، تابل، وفما حاجات انا ما تخطفتش معناتها في التصويره. حطيت زيت الثوم، وحطيت وريقات رند، ومرقت. معناتها بهذيك كهورة ما تتزيدش، معناتها هذي c'est bon. معناتها انا مرقت وعملت الرميت معناتها ال chevrettes، خاطر قلت لكم فيسع فيسع ما فيهش روح. و entre-temps وقت اللي انا نطيب نصمت في الماء نتاع المقرونه. هوني طابت، شفتوا فيسع ما يتكمش معناتها هكا يولي قد الطرف. وهوني نودكم ولا نشهيكم بصحي المقرونه يعمل 66 كيف. انا راني قلت لكم مانيش من محبيه، اما quand même ذقت، بناتي عجبهم، راجلي عجبته، هنا زاده عجبتني. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم وتجربوها، وفضلا وليس امرا تشتركوا معايا في القناة. بسلامه.